جميل قوي قوي قوي. احنا دلوقتي طلعت المطعم ده، المطعم فوق اللي هو على البحر اهو. ده المطعم اللي احنا بناكل فيه. بصوا المكان. ده المكان اهو. الجو بقى يجنن يجنن على البحر. ده المكان اهو، ودي القعدة. بصوا ده الكافيه اللي انا قاعده عليه على البحر، سانتوس. ده جايبه لكم من بره. هو الدنيا ضلمه هنا بس هو اهو. وكل ترابيزه عليها المرجيحه. شايفين المرجيحه دي اهي اهي. شايفين المرجحة دي؟ كل اهو انا جايبه لكم. هو كبير يعني عموما. كبير سانتوس اهو. ليه مدخل من الناحية دي وليه مدخل من الناحية دي. اهو ده باب دخول، والناحية التانية باب دخول. هوريكم اهو الترابيزة دي. ترابيزتنا اهي بالمرجحة. عايزة اقول لكم المكان تحفة جوه. المكان جميل جدا جدا صراحة. اهو هو ده. هوريكم برضو المكان كده وانا داخله. دي ترابيزتنا بقى. بصوا جنب الكافيه، هو ده الكافيه اللي احنا قاعدين فيه اللي انا قلت لكم عليه. جنب الكافيه بقى هنا كده الحته دي بيبقى فيها بتوع طبعا العجل والعربيات والحاجات دي. بتبقى سهله قوي ان هنا مفيش عربيات طبعا، ان هي تروح وتيجي وتضايق الاولاد. فطبعا دي احلى حاجه ان المكان هنا على البحر. ودي مامتي اهي. المكان جميل جدا، والاولاد اصلا مبسوطين جدا وفرحانين جدا بالعجل والخروج. طبعا بيبقى احنا قاعدين على الكافيه وهم بيلعبوا بالعجل، فقريبين مننا وعيننا عليهم يعني. اهو ده استاذ سولي لازم يتزق طبعا. بصوا الكافيه اهو. ده الكافيه من جوه. بصوا اهو ده الكافيه. بصوا هو دورين. الدور اللي تحت ده اهو، وكمان الدور اللي فوق. في قاعده فوق بالسلم اهي اللي عندها الصور دي، وفي قاعده تحت. احنا قاعدين في الدور اللي تحت عشان حابين ان احنا نبقى قريبين قوي للهواء وللميه اهو. بصوا الزحمه. قاعدين بقى هنا في المكان ده. فوق برضو القعده تحفه تحفه تحفه، بس مشكله فوق ان مفيش على الترابيزات مرجحه زي دي. تحت بس، يعني كل ترابيزه ليها مرجحه خاصه بيها. تمام.
لكن فوق مفيش. فطبعا الاولاد حابين طبعا المرجحه وعايزين ترابيزه مرجحه، وانتوا عارفين طبعا لما الاولاد تزن فبنبقى واخدين ترابيزه اهو. دي ترابيزتنا عليها المرجحه. ده استاذ اياد بيلعب بالعجل. المكان بجد جميل قوي قوي يا بنات والله. المكان حلو جدا اهو. هجيبه لكم تاني اهو. ده الكافيه اللي انا قاعده عليه على البحر، اسمه سانتوس كافيه اند ريستورانت. هوريكم المنيو بتاعه اهو. ده المنيو. عنده كل حاجه برضو، نعناع، فانيليا، خوخ، كريز، فراوله، ريد بول، مانجو، كيوي، كل حاجة. في كمان ده المشروبات السخنة، موكا، كابتشينو، قهوة بندق، هوت سيزر، نسكافيه. عايزة اقولكوا اصلا انا محتارة برضو اخد ايه، بس ممكن اجرب حاجة جديدة يعني. دي بقى كوكتيلات كده، بتبقى مانجا، فراولة، موز، فروت، ايس كريم، ويفر، في شيري كولا، في سان رايز، في تولي بيري اللي هو موز وخوخ وفانيليا وبلو بيري، بانانا نوتيلا، فانيليا وموز بندق ونوتيلا. حلو برضو واسعاره كويسة برضو، مش غالية، اسعاره حلوة. وفي دوت ايس لاتيه وايس كابتشينو، ايس موكا، ايس شوكليت. يعني انا لسه مش عارفة، بس انا بصور لكم اصلا انا قاعدة على المرجحة يعني. ميلك تشيك، اوريو تشيك، نوتيلا، كيت كات. دي العصاير الطازجة، عصائر طازجة، بطيخ، موز، كانتالوب، ليمون، جوافة، فراولة، بلح، زبادي. كل الحاجات صراحة موجودة يعني تحفة. في كمان هنا ده الحلو، براونيز وتشيز كيك، شوكليت وفروت سلطات ومولتون كيك وكريب، ديسباسيتو. يعني مش عارفه اخد ايه صراحه. انا بحتار في كل كافيه اصلا، اقعد اختار كده مش عارفه اخد ايه. طبعا انتوا شايفين الاسعار، كل حاجه جنبها الاسعار عشان تبقوا عارفين. الايس كريم، ودي بقى الاضافات. تمام. في ايه تاني؟
في اطباق بقى، دي الاكل بقى، اطباق الفاهيتا، فاهيتا فراخ، فاهيتا لحم، جمبري، سي فود، ميكس، تربو، يعني حاجات دي بقى حاجات الاكل. طبعا احنا لسه واكلين اصلا، فمش هنطلب اكل، هنطلب اي حاجه نشربها. دي السندوتشات برضه انا بصور لكم عشان تعرفوا الاسعار. دي اطباق المشويات. يعني صراحة هو كافيه حلو جدا وعلى البحر، وبعدين على كل ترابيزة ليها مرجحة كده شيك اللي انا قاعدة عليها دي بتمرجح. فصراحة الجو تحفة. بصوا برضه اصور لكم المكان كده على البحر اهو. بصوا طلبنا فربتشينو اهو، ده اسمه فربتشينو تمام، ودوت ميلك تشيك اوريو، ده ميلك تشيك اوريو، ودوت ودوت ميلك تشيك بلو بيري، ودوت فربتشينو برضو اهو. بس كنز عايزه اقول لكم انا بعشق الاوريو، ميلك تشيك اوريو ده انا بعشقه اصلا. تعالى يا سولي يلا. يلا تعالى كل ايس كريم جميل. ايس كريم سولي. عايزه اقول لكم ان المكان هنا جميل جدا ورائع، والهواء هنا يجنن، القعده هنا تحفه. بصوا طبعا البحر انا مصورها لكم، وهنا المكان طبعا اهو، ده المكان، دي المرجحه بتاعتنا، مكان جميل جدا. بجد الواحد كان مخنوق وعنده كبت رهيب، بس دلوقتي بقى الواحد فك يعني، طبعا كورونا بقى والقعده في البيت والخنقه اللي احنا كنا فيها دي، فالواحد غير جو. وبعدين عايزه اقول لكم انا مديت اسبوع تاني من حلاوه المكان اصلا وجمال، وانا مديت اسبوع تاني تغيير جو بقى، والاولاد معانا يعني الكافيه ده نضيف على فكرة، نضيف جدا. الاستاف كمان بتاع الكافيه ده حلو، يعني الاستاف نضيف، حاجاتهم طعمها جميل، لا عجبني صراحة. وبعدين عجباني المرجحة اللي هي دي، عجباني جميلة. بنانا بقول لك بنانا بلوبيري. مكان جميل، كلهم كان جامد جدا. عمال بزيد الكسب. حلو بتاع بابا ده جميل.
الزلابية بعشقها، تحفة. الزلابية، جبنة زلابية. بصي معاها الشوكولاتة. تعالي وريهم الشوكولاتة. الزلابية طماعة، هي خدت الشوكولاتة وسابت لي السكر.